اسوي نفسي اخاف من عدي. يما، بس انا كلب ما اخاف من عدي. بس هو الكلب اذا سويت نفسك ما تخاف من عنده، no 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 no، اذا سويت نفسك ما تخاف من عنده فهو حيعوفك، بس اذا سويت نفسك هاي شو اسمها هاي الكلبة ريمي؟ ريمي. زين، كم سنة صار لها عندك؟ كم سنة؟ صراحة هاي مال ابوي. إيه، كم سنة صار لها عندك؟ 5. ريمي، hey، stay stay stay. طبعا وضع الثبات، stay، sit ريمي. sit، no. طبعا ريمي بيها اوامر كامله، بس هسه لين تصفير ما جاي نعطيها الاوامر، على الامور تمشي. ريمي حيوانه مدربه. يلا يوسف، ننهي الفيديو. bye bye متابعين. bye متابعين، بس ساعدوني للمليون. هلا شباب، come on come on come on.